السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن احوال. المهم البنات، فيديو جديد و vlog جديد ان شاء الله نشارك معكم. اليوم غنديروا البصله نقله ديال، غنقلوا البصله ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نوري لكم الطريقة باش كيديروا البصله في الباديه. المهم البنات، حنا حرتنا هاد البلاصة فين غنديروا البصله. ها هي البلاصة اللي غدير فيها البصله، ضروري تحرت. الاخوان، ها هي الطريقة اللي كنديروا باش نديروا البصله ديالنا. كنصوب ليها البلاصة اللي فاش غنديروا البصله، هي الوالد ديالي هو اللي كيصايب. دابا غيطلع داك الجناب البنات، ها هي كملها، طلع داك الجناب. هي ما عرفتش غتبان لكم ولا لا. ها هي البلاصة فاش درنا البصله اللي صيب درنا فيها البصله. بقاو هاد البلايص هادو، يلا صيب. غنكملوها البنات ان شاء الله وغنوري لكم الشكل النهائي. المهم الاخوان، راه شرا هاد الزريعه هادي، هاد البصيلات هاد الصغيورين راه شراهم، حيت هاد العام ما دارش الزريعه، حيت كدير الزريعه هي الاولى حتى كتكبر كتولي بحال هكا، وعاد كنحيدوها عاوتاني كنقلوها بحال هكا باش تولي البصله غليظة. الا خليتوها هكا راه ما غاديش تولي، الا درتو لي الزريعه ما كتكونش البصله غليظة، كتكون رقيقه. ايوا بسم الله، غنوري لكم الطريقة كيفاش كنقلوا البصله. ها هي الاخوان، ها هي البصله. جابها با وقطع عليه هذا. الاخوان ها هو كنديروا ليه بحال هكا باش اللي كنسقيه كيشد الماء. ها هي البصله هادي راه نقلناها، ها هي ما عرفتش غتبان لكم ولا لا. وهادي مازال ما درنا ليها غير حنا هكا، هادي لا، هادي راه نقلناها. ها هي ها هي الطريقة خوتي باش كنديروا البصله، وكنخلي واحد المسافة بيناتهم باش الا كبرات البصله تكون بصله غليظة، ما تكونش داك البصله رقيقه. المهم الاخوان، ها البصله ديالنا كملناها، ها هي، ولكن ما غاديش نسقيوها دابا حتى غدا ان شاء الله، وعاد غادي نسقيها. دابا كنخليوها تشد في راسها. ها هي راه ما كيشريش البصله، كيزرعوه هكا، كيدير البصله في البلاد. وداك الجاي ما عرفتش واش غتبان لكم ولا لا، فيه الحراف اللي فيه. هي وباقا داك الجهة الاخرى غيدير فيه مازال البصله. هذا غير شاركت معكم دابا هذا اللي درنا اليوم. نتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو. اللي ما اشتركت في القناة ديالي تشترك فيها وترفع الجرس باش يوصلها كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.